هنا عندي راندا اللي خدمتها من قبل، يعني راندا عادية طلعتها ب5 ديال الغرزات، راندا حصيره. هاد راندا كتجي على طول البياسه. وبالنسبة للخيط، عندي الخيط برمتو على 3 ديال الشعرات، خليته شوية مرخوف، وغادي ندوزو باش غادي نبداو الزواقه ديالنا. نبداو على بركة الله. كنخلي الغرزه الاولى والغرزه الثانية، وكنجي الغرزه الثالثة كنحسب منها 1 2 3، كيبقاو ليا 2 غرزات هنا و2 هنايا. كنحسب من هاد الغرزه 1 2 3 4 5 6. كنخرج البراء من هاد الغرزه السادسة، 1 2 3 4 5 6. تقدروا ديروا عقده اولا تخدموا بهاد الفتحة اللي كتكون عندنا في الخيط. كندخل البراء في هاد الغرزه وكنخرجها فوق من هاد الغرزه اللي عندي فيها الخيط كما كتلاحظوا. كنحسب من هاد الغرزه 1 2 3 4 5 6، وكنخرجها فوق من هاد الغرزه اللي عندي فيها الخيط. كنبقى غادا بشكل مائل، كنقص غرزه من هاد الطرف وكنزيد غرزه من هاد الطرف. لاحظوا معايا غادي ندخل البراء في هاد الغرزه وغادي نخرجها في الطرف الاخر ديال الراندا، يعني تحت من هاد الغرزه اللي بديت بها اول مرة. كنحسب 1 2 3 4 5 6، وكنخرجها فوق من هاد الغرزه. لاحظوا معايا دابا غادي نحسب، غادي نخلي هاد الصف ديال الراندا وغادي نحسب من هاد الصف 1 2 3 4 5 6. غادي نخرج البراء من هاد الغرزه السادسة. ثبت الخدمة ديالي بحال هكا، وغادي ندير واحد في وحده اخرى بحال هادي. طالعه وكنزيد في الغراز من هاد الطرف وكنقص من الطرف الاخر. نتمنى الشرح يكون واضح. غادي ندخلها في اخر غرزه وغادي نهبط لتحت الطرف الاخر ديال الراندا. لاحظوا معايا دابا غادي نخلي الغرزه الاولى والغرزه الثانية وغادي نجي للغرزه الثالثة، غادي نحسب منها 1 2 3 4 5 6. غادي نخرج البراء من هاد الغرزه السادسة. كنرجع كنخلي 2 ديال الصفوفه وكندخل البرا في الصف الثالث، وكنبقى طالعه وكنقص في عدد الغرز. كندير واحد الكوزه اللي صغيرة. كندخل البره في هاد الغرزه وكنهبط نخرجها تحت من هاد الغرزه اللي بديت بها. لاحظوا معايا دابا غادي نخلي جوج ديال الصفوفه ديال الرانده اولا جوج ديال الغرزات، وغادي نحسب 1 2 3 4 5 ها 6. غادي نخرج البراء في هاد الغرزه السادسة. كنرجع نخلي 1 2 وكندخل البراء في الغرزه الثالثة. دابا غادي ندير واحد V اللي غادي تجي بهذا الشكل مقابله مع هاد V في هذا الاتجاه. لاحظوا معايا دابا غادي نخرج البراء تحت من هاد الغرزه. دابا كتجي باينة الخدمة، كنبقاو هابطين مع هاد الاتجاه وهنا كنبقاو هابطين مع هاد الاتجاه. حتى كنكملوا هاد الغرز ديالنا كاملين. لاحظوا معايا دابا غادي نخلي هاد الغرزه وغادي نحسب من هاد الغرزه 1 2 3 4 5 ها 6. غادي نخرج البراء من هاد الغرزه السادسة. كنخلي هاد الغرزه وكنخرج البراء من هاد الغرزه اللي حداها. وكنبقى غادا في هاد الاتجاه. هانتوما غادي نبدل الخيط وغادي نكمل هاد الطرزه من هاد الطرف ونرجع لكم. هانتوما كما كتلاحظوا بعد ما كملت هاد الطرزه ديالي، هانتوما الشكل ديالها كتجي زوينة و simple وشي حاجة اللي ساهله، اي مبتدئة تقدر دير هاد الطرزه اولا تخدم هاد الطرزه. كتخدموها في جلابه كتكون مخدومة برانده عادية، تقدروا تغيروا اللون الا بغيتو تدخلوا ليها جوج ديال الالوان اولا تخدموها غير بلون واحد. وبالنسبة للمسافه اللي كتخليو واحد المسافة ديال 10 ديال السنتيم في الرانده، ومن بعد كتعاودوا طبقوا هاد الزواقه. هانتوما الشكل ديالها كتجي ساهله وكتجي شي حاجة اللي بسيطة. غادي نكتفي بهذا القدر. كان هذا هو الدرس ديالي ديال اليوم، نتمنى تكونوا فهمتوه واستفدتوا منه. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني ب like والاشتراك في القناة، ما تبخلوش عليا بالتعاليق ديالكم، تبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء باش الفائدة تعم الجميع. نتلاقاو فيديو مقبل، خليتكم على خير.